عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله الفيديو تاع اليوم يصيبكم في صحة جيدة يا رب. والفيديو تاعنا تاع اليوم هي مشتريات لشهر رمضان الكريم. ودوكا نبداو هنايا نوريكم. شوفوا التباسه هادو شحال شابين ما شاء الله. هذا ال bol، هذا تبسي تاع جواز، وهذا تبسي تقدري تستعمليه شلاضه. شوفوا غامق شويه، شوفوا الحجم تاعو كيفاش داير، يعني ماشي plat ولا، بصح تقدري تسقي فيه حاجة تاع المرقه تسقي فيه. شوفوا هكذا كي درنا هكذايا شحال تجي شباب ما شاء الله. شوفوا شحال شباب. وهذا الموديل تاع الزليج هذا موديل جديد شباب وداير حاله في السوق. وشوفوا هاد الصغار هادوما شحال شابين، انا جبت منهم ثلاثة. تقدري تستعملي فيهم زروديه، تقدري تستعمليهم شلاضه فلفل، يعني حاجة اللي تحبي ديريها ديريها فيهم، يعني عندك الاختيار. وهادوما الغامقين هادوما نديرو فيهم الشلاضات، نديرو فيهم شلاضه، ونديرو فيهم الدجاج محمر، نديرو فيهم يعني واش حبيتي ديري. راهو غامقين، وشوفوا الحجم تاعهم ماشي plat ولا، راهو طالع شوية هنايا. وهنايا شوفوا هاد التباسات هذا الكبير، شوفوا شحال شباب، شوفوا غامق كبير ما شاء الله. يعني نقدروا نديروا فيه طعام، نقدروا نديروا فيه الرشته، نقدروا نديروا فيه تشخشوخه، يعني واش تقدري تحطي فيه تحطي فيه. تقدري même تسقي فيه جواز وتحطيه هكذا فوق الطابله. ودوكا ندورو لهادو. هنايا عندي طابليه، هذه طابليه جديدة كما كل عام نشرو طابليات. شوفوا شحال شابه ما شاء الله، تاع الزيتون، تاع هذه تاع الفاكهة تاع، وهذه ما شاء شوفوها شحال شابه. يعني كل عام نشرو طابليه ونشرو هكذا سرابت نوجدو سيدنا رمضان الشهر الفضيل. ان شاء الله ربي يقدرنا على صيامه وعلى طاعته. الله ما بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. وهنا عندي هاد récipient هذا شحال شباب ما شاء الله، déjà راني شاركت معكم فيه، درت فيه وصفه تاع كيكة البرتقال. يعني ساهل، تقدروا même ندخلوه للكوشه ولا، يعني مليح. وعندي هادوما les moules، هاد الزوج، هذا الكبير déjà راني شاركت معكم به في كيكة البرتقال، درت طيبت فيه، يعني راني استعملته. نقدروا نستعملوه البسبوسه، نقدروا نستعملوه التحلية، نديروا فيه تحلية هكذا حجم عائلي حجم كبير، ويدخل لل four يدخل يعني مليح. وعندي هادوما تاع الكيك، تاع كيش، تاع les tartes au citron، les tartes، نقدروا نديروا فيهم كاع واش حبينا نديروا فيهم. وعندي هاد الكيسان تاع اللاتاي، هادو مشيتهم بالواحد، مشيتهمش يعني هكذا بالباطا ولا، يتباعوا بالواحد. شوفي شحال شباب، تقدري تشربي فيه كاس واحد ما تزيديلوش، شباب كبير. وعندي هادوما les ramequins، هادوما تقدري ديريهم دخليهم لل four، تقدري تدخليهم لل four ملاح. انا هنا يعني قررت ندير فيهم la mayonnaise، ندير فيهم الزيتون، ال cornichon، يعني ملاح هكذا تحطيهم فوق الطابله. وعندي هنا هاد الليان، شوفوا شحال شباب، هادوما فراشات ملاح نديرو فيهم، ناكلو بهم المعسلات ولا قلب اللوز ولا. وعندي هادوما المغارف، هادوما شريتهم التوابل، عندي هكذا بلاط ما فيهمش المغارف تاعهم، راني شريت لهم باش نديرهم نستعملوهم في رمضان. وعندي هاد اليانات série هادوما ثلاثة ملاح، هذا نقدروا نستعملوا فيه، هذا نستعملوا فيه شلاضه، نخلطوا فيه شلاضه، ولا هذا نستعملوا فيه la farce تاع الدولمه تاع، يعني مليح تستعمليه في. عندي هادوما تباسه شابين، شوفوا transparents. هيا نحوس نشري كيما هادوما هكذا صغار، ما صبتش، هذا واش صبت، لا غير شريتو. وهادوما نستعملوهم القطايف، نستعملوهم قلب اللوز، بسبوسه في العيد وجاي العيد نديرو نستفو فيهم الحلوة هنايا، يجي شباب، يجو شابين، يجو ما شاء الله. شوفوا شحال شابين. انا هنا صبتهم رخاص، شريت منهم ستة، شريت منهم ستة. وعندي دوكا هنايا هاد الكيسان تاع الماء، شوفوا شحال شابين، شوفوا نقدر نكيل بيهم الوصفات شوفوا شحال شباب. هنا هدايا الكيل تاعو يرفد 250، نقدروا نستعملوه في الكيل تاع في الوصفات تاعنا. للشهر الفضيل ان شاء الله. الشرب مليح للماء، نشربوا فيهم الماء. وعندي هاد la soupière، شوفوا شحال شابه. Parce que هاد التباسه و les bols هادوما ما عندهمش la soupière تاعهم. انا كي شفت هادي شريتهم، يعني هادو شريتهم يعني كل خطره كيفاش، كل خطره وقتاش نشري، ما شريتهمش على ضربه، عندي واحد 3 شهور ولا وانا نشري. شوفوا شحال شابه، تقدر هادي même تدخل لل four، تقدر تدخل لل four. شوفوا شحال شابه ما شاء الله، يعني نقدروا نستعملوها نمريوها مع هادو. شوفوا شحال تجي شابه كي نحطوهم مع هادو. شوفوا شحال شابه، شوفوا فيها هذه فيها الباج وهذه بالباج، يعني جات شابه قدرت نماريهم. عندنا هنا هادوما تاع التحلية، شوفوا شحال شابين، نقدروا نستعملوهم لل flan، نستعملوهم salade de fruits، نستعملوهم واسمو التحلية تاع تشينا تاع القارص، يعني ملاح. عندنا هاد القدرة، عندي هاد القدرة هادي هي يعني قلت لكم اني كاين بعض اللي استعملتهم، هي استعملتها، نستعملوها في رمضان ان شاء الله، نفورو فيها المسفوف، نفورو فيها. وعندي هاد الجفنه هادي، عندي هاد الجفنه هادي نعجنو فيها المطلوع، نعاود فيها الطعام، يعني ندير فيها الحلوة للعيد ان شاء الله. وهادو هما المشتريات تاعنا تاع الشهر الفضيل. ما تنسوش ديروا لي j'aime، تابونيو القناة باش يوصلكم كل جديد، والى اللقاء في الملتقى ان شاء الله.